السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله نشارك معكم الغداء ديالي البسيط، واحد الطاجين بالصفرجل كيجي زوين وبغيت نشاركو معكم. الا صوبتو بهذه الطريقة راه ما تشبعوش منه، كيجي زوين كيجي بنين. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وتشوفوا الطريقة كيفاش نعسل الصفرجل، كيفاش غنطيب طاجين كيجي كما قلت لكم كيجي زوين الطاجين وساهل دغيا كيوجد. بسم الله على بركة الله. عندي هنا نص كيلو ديال اللحم بقري ولا غلمي اللي موجود. قطعت جوج بصلات كبارين فرشتهم في الطاجين، عاد درت فوق منهم اللحم، ومن بعد عاود قطعت بصله كبيرة ودرتها من فوق اللحم. هاد الطاجين ما غنشحروه ما نقليوه ما والو، غنديروه نيشان يطيب. غندير هنا شوية ديال الخرقوم بلدي، راس معلقه ديال الخرقوم بلدي، راس معلقه ديال البزار، راس معلقه ديال السكنجبير، حيت ما عندناش فيه الخضرة غير بصيله ما نكثروش العطريه. غندير شوية ديال الملحة، ندير شوية ديال الزيت، ما نكثروش الزيت. اللي عندها زيت الزيتون ندير زيت الزيتون، عندي زيت المائدة درت زيت المائدة. عندي هنا واحد الثومه غنحكها بحكاكه. نديرو شوية ديال الربيع مخلط قزبر ومعدنوس. غنزيد واحد معلقه ديال قزبر حبوب مطحون، وشوية ديال هذا قعقله وبسيبيسه كانوا عندي في الدار درتهم، عطاو واحد البنه زوينة الطاجين هكاك، يعني ماشي مطحونين، حبات ديال قعقله وبسيبيسه درتهم وعطاو واحد البنه مع الحلاوة ديال الصفرجل مع اللحم، عطاو واحد البنه ما نقول لكمش كي دايرة، جا بنين الطاجين بزاف. هنا زدت شوية ديال القزبر حبوب. هنا عندي الصفرجل، درت الصفرجل كيتعسل، درتو في الماء يتسلق، درت معاه واحد الطرف ديال الحامض باش ما يكحلش ليا الصفرجل. من بعد ما بدا كيتسلق لحت فيه عواد ديال القرفه وواحد حبات ديال الباديان وقطيره ديال الزيت وشوية ديال الملحة. من بعد ما طاب ليا الصفرجل حتى كيطيب مزيان، يعني حتى كيطيب الصفرجل عاد كنديروه يتعسل. كنخليه في نفس الاناء، كنزيد عليه واحد جوج معالق كبار ديال العسل ولا ديال سنيده. انا كانت عندي غير سنيده درت سنيده، اللي عندها العسل دير العسل، ونص معلقه ديال القرفه مطحونه. هنا دابا غنقص عليه البوطه وغنخليه يتعسل ليا في ديك الماء ديالو، ني تينشف في الماء ديالو وكيتعسل وكيجي بنين. وزدت عليه واحد معلقه ديال المزهر. صدقوني الا جربتوه بهذه الطريقة كيجي بنين صفرجل. صافي انا غنخليه كيتعسل ليا. من بعد ما طاب الطاجين كيجي بهذه الطريقة، كيجي الصفرجل كيجي معسل وكيجي فيه واحد البنه ما بين الملوحه والحلاوه، كيجي بنين زوين. وهذا هو الطاجين ديالنا. نتمنى من الله يكون عجبكم هذا الطاجين، ولا عجبكم الطاجين ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم، واللي باقا ما اشتركت معايا تشترك معايا، واللي المتتبعين القدام اللي معايا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا بزاف للجميع.